5 تمارين في البيت لو التزمت بيها هتشوف نتيجه رهيبه. اعمل سيب للفيديو ده علشان اكيد هتحتاج. اللي هقوله دلوقتي تمارين بسيطه بس لو انت التزمت بيها هتشوف فرق وهتشوف نتيجه ترضيك. اول تمرين هنعمله تمرين البوش ابس. تمرين البوش ابس هو تمرين سهل وبسيط. تبدا تنام على الارض على وشك. لو انت مستواك مبتدئ او متوسط او حتى ادفانس انت تقدر تعمل التمرين ده، تنزل تلمس الارض وتطلع تاني. طيب لو انت عندك مشكله ان انت تطلع وتعمل العده كامله، تخلي ركبتك هي اللي على الارض وهتبدا تطلع وتنزل. التمرين ده من التمارين المهمه اللي هتقوي لك عضلات الصدر والكتف والدراع والترايسبس. التمرين الثاني هو تمرين السكوات. تمرين السكوات واحد من اهم التمارين لعضلات الجسم السفليه، مهم جدا جدا للعضلات بتاعت الكوادريسبس والعضلات بتاعت الجلوتس. لازم تعمل التمرين ده. وزي ما انت شايف في الفيديو ده هتبدا تنزل 90 ديجري وتطلع تاني في نفس البوزيشن. ثالث تمرين واحد من اهم برضه التمارين هو تمارين البلانك. انا عايزك تعمل التمرين ده من 30 ل 45 ثانيه. هتثبت زي ما انت شايف الفيديو قدامك، هتبدا تعد 30 ثانيه وتعمل سكويز لكل العضلات. التمرين ده مهم جدا جدا عشان يشد لك القوام ويقوي لك عضلاتك من غير ما تعمل اي لود على اي مفصل او اي عضله. تمرين رقم 4 تمرين اللانجز. تمرين اللانجز ده لو انت ما عندكش مشكله في ركبتك، لو انت مش وزنك زايد تقدر تعمل التمرين ده. طلع رجلي قدام، خلي رجلي ورا وتبدا تنزل وتطلع في مكان اب اند داون. ده مهم جدا جدا لعضلات الرجلين وهيخلي عندك ستابيليتي ثبات عالي. التمرين الخامس تمرين البلانك. هتنام على ظهرك، تتني ركبتك على الارض وتخلي ايدك على صدرك او ورا راسك وتبدا تطلع على قد ما تقدر. مش عايزك تعمل الفور رينج اوف موشن، عايزك بس تطلع 25 درجه 30 درجه تبدا تنزل تاني. تمرين مهم جدا جدا علشان تقوي عضلات البطن. دي 5 تمارين لو انت عملتهم في البيت او انت عملتيهم في البيت هيفرقوا معاك جدا جدا وهتبقى خطوه تحمس ان انت تروح الجيم وتبدا تتمرن. اكتب لي في الكومنتات تحت استفدت من التمرين ولا. شكرا.